أيها الإخوة المشاهدون، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. مساء الخير إن كان وقتكم الآن مساء، أو صباح الخير إن كان وقتكم الآن صباحا. سبق وأن عرضت عليكم وصفة تتعلق بحساسية الصدر، ولاقت نجاحا باهرا، وكانت مكونة من بذور الشمر وبذور الشبت. لكن كانت هناك تساؤلات كثيرة فيما يتعلق بكيفية الحصول عليها وكذلك بالأسماء. اليوم أضع لكم وصفة أخرى أيضا مفيدة واستفاد منها أناس آخرون، ولعلها تتوفر عند الذين لم تتوفر لديهم الوصفة السابقة. عندنا اليوم هذا الذي أمامكم على اليمين اسمه لبان الذكر، اسمه لبان الذكر، ويطلق عليه كندر. اسمه لبان الذكر ويطلق عليه الكندر. وعلى اليسار سكر نبات. سكر نبات. أنا حقيقة سألت عند العطارين فقلت لهم هل يوجد سكر نبات يعني مصدره من دولة عربية؟ قالوا للأسف الموجود في الأسواق هو مصدره الصين، كما هو على اليسار الذي أمامكم. أما لبان الذكر فهو متوفر عند العطارين وتسأل عنه، وكذلك سكر النبات موجود عند العطارين. طيب، كيفية الاستخدام أو كيفية عمل هذه الخلطة. أولا يكون عندك ماء ساخن مغلي، ويكون عندك حاوية احنا نسميها جاك العصير، ويمكن في أغلب البلدان العربية بهذا الاسم. المهم حاوية للخلطة. أولا تضع سكر النبات وتصب عليه الماء الحار وتتركه لمدة ربع ساعة تقريبا. سكر نبات فقط، سكر نبات فقط. أولا سكر نبات، ولا تضع لبان الذكر، إنما سكر النبات أولا، وضع عليه ماء مغلي لمدة 10 دقائق أو ربع ساعة، ثم بعد ذلك أضف عليه كمية لبان الذكر، لأنني كما عرفت وقرأت أن من الأفضل بالنسبة للبان الذكر أن تضعه في ماء عادي أو متوسط أو دافئ. لكن نضطر إلى الماء الحار لأن سكر النبات حتى يذوب سكر النبات، فلا بد أن نضع ماء حار مغلي في هذه الحاوية، ثم نضيف عليه كمية سكر النبات، حبيبات مربعة، سكر نبات حبيبات مربعة. أتمنى أن تظهر أمامكم، واسألوا عنها عند العطارين تجدوها إن شاء الله. ثم تضع بعد ذلك لبان الذكر بعد ربع ساعة أو 10 دقائق، حينما يكون الماء تبخر أو أصبح درجة الغليان يعني متوسطة. ثم بعد ذلك مقدار الكمية أنا بالنسبة لي دائما أضع ملء اليد، أنا لا أتقيد بكمية. وجربت أصبت بوعكة صحية إنفلونزا، فكنت أستخدم للكحة هذه الخلطة، فتضع كمية. كنت أضع بيدي اليمنى كمية، أملأ يدي اليمنى من لبان الذكر، ثم أضعها في الجاك الذي أمامكم. وكذلك مثلها أيضا سكر النبات ملء اليد اليمنى، لا أتقيد بمقدار معين، وأجعلها تبيت ليلة كاملة. للمعلومية يجب أن تبيت ليلة كاملة أو اتركها لمدة 12 ساعة. ثم بعد ذلك لما تأتي للشرب تأخذ مقدار كوب عادي متوسط، تعبئ الكوب صباحا ومساء، الكوب صباحا ومساء. تستخدم هذه الخلطة بإذن الله تعالى شافية لحساسية الصدر، وكذلك الكحة والبلغم وما يصاحبهما من مشاكل في حساسية الصدر وغيرها.
أحببت أن أصف لكم هذه الوصفة بعد أن قرأت الكثير من التعليقات فيما يتعلق بالوصفة الناجحة والتي انتشرت انتشارا كبيرا، التي كانت مكونة من الشمر وبذر الشبت، لكن البعض يبدو أنه لا تتوفر لديه أو لم يحصل على بذر الشمر والشبت، أو أن المسميات تختلف أيضا في البلدان العربية، وهذه مشكلة أواجهها دائما فيما أطرح. المسميات تختلف في البلدان العربية من بلد إلى آخر. أتمنى وأسأل الله عز وجل أن يجعل في هذه الوصفة الشفاء النافع لمن يحتاجها، أو لمن ابتلي بحساسية الصدر، أو من تلازمه الكحة أو السعال باستمرار. وأسأل الله عز وجل لنا ولكم ولجميع المسلمين الشفاء. وأتمنى إن أعجبكم الفيديو ألا تنسوا الاشتراك وكذلك الإعجاب وكذلك تفعيل زر التنبيه. والله يحفظكم ويرعاكم. دمتم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.